رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ظل سحاب. وتهيأوا بعزيمة وتصبر، فأجور من صبروا بغير حساب. به ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. الله يجزي الصائمين لأنهم استسهلوا في الله كل صعاب. لا يدخل الريان إلا صائم، أكرم بباب الصوم في الأبواب. ووقاهم المولى بحر نهارهم ريح السموم وشر كل عذاب. وسكوا رحيق السلسبيل مزاجه من زنجبيل فاق كل شراب. هذا جزاء الصائمين لربهم، سعدوا بخير كرامة وجناب. الصوم جنة صائم من مأثم، ينهى عن الفحشاء والأوشاب. الصوم تصفيد الغرائز جملة، وتحرر من ربقة برقاب. ما صام من لم يرع حق مجاور، وأخوة وقرابة وصحاب. ما صام من أكل اللحوم بغيبة، أو قال شرا أو سعى لخراب. ما صام من أدى شهادة كاذب، وأخل بالأخلاق والآداب. الصوم مدرسة التعفف والتقى، وتقارب البعداء والأغراب. الصوم رابطة الإخاء قوية، وحبال ود الأهل والأصحاب. الصوم درس في التساوي حافل بالجود والإيثار والترحاب. شهر العزيمة والتصبر والإباء، وصفاء روح واحتمال صعاب. كم من صيام ما جنى أصحابه غير الظما والجوع والأتعاب. ما كل من ترك الطعام بصائم، وكذاك تارك شهوة وشراب. الصوم أسمى غاية لم يرتقي لعلاه مثل الرسل والأصحاب. صام النبي وصحبه فتبرأوا عن أن يشوبوا صومهم بسباب. قوم هم الأملاك أو أشباهها، تمشي وتأكل دثرت بثياب. صقل الصيام نفوسهم وقلوبهم، فغدوا حديث الدهر والأحقاب. صاموا عن الدنيا وإغراءاتها، صاموا عن الشهوات والآراب. سار الغزاة إلى الأعادي صوما، فتحوا بشهر الصوم كل رحاب. ملكوا ولكن ما سهوا عن صومهم، وقيامهم لتلاوة وكتاب. هم في الدجى آساد هيجاء لهم، قصف الرعود وبارقات حراب. لكنهم عند الدجى رهبانه، يبكون ينتحبون في المحراب. أكرم بهم في الصائمين، ومرحبا بقدوم شهر الصيد والأنجاب.